güzeldi gözleri. Bıraksam içine bir kendimi, tutuştur içine çek beni yavaş yavaş. Öyle de güzeldi gözleri. Bıraksam içine bir kendimi, tutuştur içine çek beni yavaş yavaş. إيه، اسمع اسمع، شو نحب نقول؟ وليش سبايدر مان يا طلع منا نروح من هنا. وانت شو حاب تقول؟ لا انت مش انا حاب نولي ولا ما ايش بالك؟ حاب تقول؟ حاب نولي نمشي. اه شوف شوف صح. نمشي في السماء. ايه صح. اخو انت حمار حمار، نقدر ما نجحش والله. وشو قالوا تمشي في اسمه هو طاير فيها. طب انا تحكيني حاب نولي سبايدر مان. إيه. انا حاب نولي نمشي في السماء، تسالني انت تسالني. يقول لي هكا انا عم بابا شنو؟ انا بابا بابوك شنو؟ انا بابا هو بابا ماشي يما بابا، فاهم؟ اه. بابا هو بابا ماشي يما بابا. صح، ضربك تالي ولا ما ضربكش؟ هذه تتخايل برك، بس ما بديناش كاع لاحظها. تتخايل، تبعني بيا تبعني بيا، تخايل لو كان جا كريستيانو يقريني في التاريخ والجغرافيا، بالك نولي واش نولي؟ ما نقول لكش انا الباب شنو نديرها؟ نضربها بدير باش نرجعها، رجعت عقبتها فيسي. إيه. صح، نزيد لك التالي برك، تعطوني كروس. إيه، كراس. ولو كان جاي يقريني رياضية، حق ربي غير شوف ليكون نغزر فيه برك يدنا وحده يدنا اللي انت ما تعرف لا شيء. ايه ديك les anciens يعرفوا لها. يمشيو مر علينا. انت كي قرا كريستيانو فكرتني، طلع لك دراهم. اه ما طعنيش. وانا عريانه. انت قراني، انت ما قراكش. اه تقولي هكا اي توماس عمك شي يقول لي ولا ما بالك؟ شكون ايدو؟ ايه ايه. اينو آه، يا خو نقول لك عفسه، قلت انا الدراهم ما كاش كاع. صح. وانا نمشيو مريع وانا زقو زقين قرانا نقعد نهضر على كريستيانو ما على بالي. لا هي اللي قلت لي كريستيانو هكا كريستيانو هو يدي في دراهم وانا يا خو نروح نافيقو شويه دراهم تشيبا منا كي تخلى نولو نسرقو يا خو. لا ما تكونش قاو، لا لا حشم وجه. نقول غير صح. والو شحال ندير؟ اولا انا شحال ندير؟ ايه عندي واحد الخاتم نروحوا نبيعوه من الهيح عنده واحد ده. نعرف واحد. نعرف واحد، نروح. قد لمعت عيناي. اسمحنا يا اخي. شفتي شفت؟ انا ما شفتش. في انا روحك. شفت والله ما شفت عفسه. صح ماشي كده صح، خليني طاح له صح. مش طاحت. لا. قول لي والله انت تخايل ما تعرف لا تشوف تعرف. راح نقول له وش عندك تما. حاول ايش تروح تقول لي؟ خلاص خلينا نروح. وش عفسه اللي في راسي يوتيوب. واحد عندي واحد صاحبي يشري الذهب. مليح، درنا affaire شابة، نروحوا. وين نروحوا؟ تعرف وين يسكن منا؟ آه، نعم. نروحوا. خاتم تاع ذهب رجلينا فيه، لا رجليكم فيه وريه قبل. مليح. خلاص رجليكم فيه هذا. نروحوا لهيك نتفاهموا تعطوا فيه هذا. هذا يروح ب 16 يا اخو. نروحوا رجليك نفسه. رجليتك فيه يا اخو. شحال هو يقول؟ 16. خلاص رجله مليح السوق. خلاص تلقاهم في البنكة وتلقاهم سنين أزمة. يا خلاص تهلا ويكي. السلام عليكم. تلاقوا كسرة السلعة جديد. نروحوا. دوكا يا اخو مقبيل هنا تفاهمنا على الخاتم، اعطيني حق شنو ندير؟ روح لصاحبك هذا. صاحبي شكون صاحبي؟ هذاك وليد حومه اللي بعتك. عيسى ناس يخدم يا السلام عليكم يا عيسى. نعم. صحابكم في عفسه برك خادم. هو برك. لا يا راني جاي. يا خو ما عادش جبنا واحد الخمسة خواتم تاع فضة، خمسة تاع ديامو تاع ذهب، وانا تقنع انا نديهم عليك. صح هذوك اللي بدي. سلعة بروموشن ديرها. السلام. سلعة. واش هذا خاتم؟ شحال دار هذا؟ 16. هذا مليح. ردوا عليك ان شاء الله. ايه والله غير بقرا يطير. وراي بقرا الطير. صح. بس عن بالك وقع السيد مات، وقع ربي وقع الماء. ايام عثمان الكفية الحصان وش اسمع هذا شو يدير لهنا؟ عاش جبنا خدينا الخاتم. صار مش درت لكم الطلبون. امشي يا مازال عندنا. نروح لاسبانيا يا رب، اوروبا تولادي. اوروبا، ايطاليا، دبي، دبي امريكان، وانا في كاس العالم. اش حوصلك تفوتك بيعنا؟ ها؟ تعرفنا. يا خو الله يسلمك. هاي طلع. انا سعرية يعني عارفك تعرف. جينا عندما خاتم منا تعال. بسيطة دولة جايين. دولة. ايه دولة. كل دولة. ايش الدولة يا اخوان؟ او جا ها. ورا الخاتم انتم من سرقتوه. انت موقع. انت موقع. اروح. انت ورا الخاتم. يا اخي كيف انت؟